دينار عراقي. ايه مقابل شنو؟ لو تدعو سيارتك هسه وترجع البيت. مقابل شنو؟ مقابل الخدمه مال الامام الحسين وترجع. لما تعوق خدمه الامام الحسين وترجع البيت. انه تعوق الخدمه الحسينيه زياده بس على شرط واحد. شنو؟ انه ترجع للبيت السياره. انه هسه انت رايح للامام. اقول لك ترجع ما تفرق. لا يا عم اخذ المليون لك وروح ولا تقول لي اعيد الامام. ملايين الدنيا كلها ما تغنينا عن هاي الخدمه. وهذا اللقاء من تعطيني انت المليون، انا لو ادري بيه بهيج صيغه ما اسوي وياك لقاء. ليش؟ لان احنا ارواحنا نعطيها للحسين. اخ مشهد لو تعطيني ملك الدنيا. ليش عمو؟ ابو الحسين ما ينعدم بإيمان.